الزول في الاول. السلام عليكم، بونسوار توس. سلام سيري ما كنت تبغى ما نديبريفي لا كاليفيكاسيون لا جيسكا لا دومي فينال ابري لا فيكتوار 2-0 كونتر بسكرا. ماتش دنا كومبليكي مليح مليح، مي لو ديرولمون ينس مشي كي قدران امي يسي بوي لونترينور مشي تي بلانيفي لونترينور لافاني لا ريوسي ا 100% ساكيني لا جيسكا تربح صلار لا مانيير تكتيك تكنيك فيزيك sur tous les plans les supérieurs à l'équipe نبسكرا اون ولا لي ليميت ميت نظري لا دانيير فيديو نظرت في لي ليميت لي زونترينور ناسيونو كي سون ليميتي مي مالغري نولا الستاد ماشي الستاد نداز مع برودوي دا بالون مي لا جي اس كات برودوي بالون نولا مالغري كو ليكيب نبسكرات لا موتيفيت لا فات تكشم ديال لادفيرسير ناس لا جي اس كات قرب عن خير لي دويال ايريان. Et donc une victoire méritée, une qualification à les demi-finales et tu as le 8 تيتيزي وزو. دونك فوالا ثما ماشي مازالت الحو بور اسيي اداوض لا كوبا كي دنيا بلي تسعى مليح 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 لامبورطونس الا قرات نحقر الا قرات نحقر نعاود بور لا ميليام فوا. دونك تو ثرات لايك ما تابوني ما لاش لا بريمير شوز واش هادني سي لا كومبوزيسيون ديكيب خاطر ما نولي لا ديفيرونس كير امي كي بلانيفين لي دو زونترينور الماتش كو سوسوا لافاني اي كو سوسوا ايت جودي لا كومبوزيسيون ديكيب لو شونجمون يقدر دقيق تنقول لا ديرنيير مينوت سي لا سورتي نشا يسكشمد الطوبال كيني يسوهمن ومازال يسوهمي ماشي بلعباس ارسقي يسوهمي امشي قرفذ الريتم ومشي قلا يا كالك موا دفير فيزيكمون طري ديفيسيل يخسر كل دوالي ناس لا بوينت دو فيتاس ناس يستخدم راكني لاق الحال مي ما نولي بلي لافاني كشم دار الماتش غيني اي بور لا بروميير فوا دوبوي شحال هي غيني لا جاسكا تكشم دافيك اون اوتر ايدي دو جو وداكشي مارس لي ديني لا بوسيسيون تكشم تسلي ديني لا ريكوبيراسيون رابيدو بالون ذي لا زون نلعب ليكيب نبسكرا وث اون كونتر مليح خاطر كان ولاد ليكيب نبسكرا ايدي فغن ليكيب نبسكرا اكسيان تطفى الماست سو جوار حداد ديسكشم ديت الماس اي تجودي ديكشم 4 5 1 يغلق كلش من ولا جوست كانت ماركا لا جاسك كني ماركا الطوبال البوتني امزوارو يخدم ان شونجمون يسكشم الحراري غدار وهما كاين هضره داف حراري هاد بليستان جوار امبورطون ديال ليكيب مسكره وهما يغلو تيسلعي فيرا دونك لي دي جونيك فادي ويت جودي سيتي ادي يغلق الحاله غادي يرجو ليكيب لا جاسكا اي اون دوزيام ميطون ديسكشم لي جواري ديسكشم لي جون جواري ديسكشم حراري دي جوار رابيد اكزمانات بروفيتين دي لي زيسباس مي الكونترير يقدران سي لا جاسكا بروفيتين لي زيسباس عندنا ولا لو كومبورتمون لي جوار لا جاسكا مارس نروحوا بالون ما بالون ديالي غورسون ما يلو بالون غورسون لو شيما يتوالون 4 طران دانت ولا طوبال ابن سيح تسيتيرين العب تبروفيتين لي سيسباس يكتسلين داير لي بولفارد الوهايم لي زيرو دو بلاسمون اللي عجب ليكيب مسكره سي كوميم سوربرونون استنا ليكيب غيني تقول ما تخسري شامبيونات تالمون تجا لي سيسباس اللي عجب مارث ماركي ديال المومون فولين الناده في لامبورطونس البروميي بوت باسكو البروميي بوت لو كانت بسكراتي ماركان انا ولي الميم ماتش مي الجهه نظام بوتيتر زراره مي ما نولي البروميي بوت غيني يكشمن ليكيب لا جاسكا خاطر لا جاسكا تكشم بيان ديال الماتش كو سوا دي لوتيليزاسيون لي زيسباس غيني اي البوت ديال سي دي كونفيرمي نورمالمون ديال لين ثلاثه تالمون ليكيب نبسكرا تسجل لي زيسباس د العجب مي مرة صورا جواره كم بولحيا يمكن خلي يدي سقسان قرنيك تهضر دا في لي بيت قرطس لي جوار قال قد ماركين لي بيت وكاي غير يتماركا لي بيت مي بولحيا وتقرضاي غير يتماركي لي بيت بولحيا ني غتي دير الماتش كاين كارو كونطر عين مليله لا في الماتش ناد بلي سوا نلعب سبوع عاليه ونلعب لي ترانزيسيون رابيد ونشي لي زيسباس باسكو انولي اون دوزيام ميطون مي ديك شمبو عاليه لي زيسباس تو خدم من العجير يا 4 5 جوار لي جوار كنت زانين فيرا كوتي مي نولي بولحيا يكتم ديال الدوال مي لوتيليزاسيون ليسباس يبعد مليح لونتيسيباسيون يزاي فيزيكمون نسعى دو كاركتر ندوز ميرات نكومباري دونك لا بريمير ميطون لافاني توغال يخدم توجور بريمير ميطون بوعاليه بولحيا دوزيام ميطون بوعاليه بارنجوري لا ديفيرونس لا سبين لعب لا سبين تاكتيك ليكيب لا جاسكا يكتوغالم بوكو بلو فيرتيكال لا بروفوندور دلوهايم داير على فاني نورمالمون ماتش هذيك فو 3 هذيك فو 4 تالمون لي زوكازيون لانت لي زيسباس لان ابري ان جوار كان بنسي حكايه انتيليجون يختار دي ديبلاسمون يناس يجبد لي جوار يناس مي نولي يوث الحاجه نهضرت فلاس دوبي طرا لونطون نتعاود تيد مي ساكي غادي قاتي نعاود سيمان ولي ليكيب لا جاسكا كيتسالي فيزيكمون ديال الماتش
ça prouve باللي c'est une équipe X a un rythme, c'est une équipe X a une intensité, c'est une équipe X s'entraîne, X a une préparation physique de العجب parce que الدقيق نقول ان سبرينت بن شريفه هذه سونطريات ديوغالاتي دي ريكوبيري كورنر انت تيشوفغان كوما مثل لا بواط مليح والماتش كاينين زعما غادي ستان تيست امبورطون مليح وقبل الديبلاسمون ديال كوطون سبور نزمر نكومباري لي دو voilà les deux déplacements on a la même stratégie M4 تلعب هذا الماتش كوطون سبور لو دويل اي تو يلا جاسكا ثعد l'examen à 100% لي دويل غني et c'est parfait une victoire à Seguer يصفرحن مليح انا غيشيعن اون دومي في توب لي فلوب من الماتش لو بروميير توب سي الطوبال باسكو الطوبال اكني الماتش نادا نيكشم دي ماركا ساكيني ماركا دي انتيكو نوفيل فوا السلامه ديال دي ماركي وي يلوري بو دي ماركي سين دي بيتا ساكيني لي ديبلاسمون يسي تعجبني كايني تالمون لي رابيد يستخدم لي سباس يتزال يمكن وهمي ما كومباري الجوار نين ولا موا جونفي موا فيفري كل الجوار نين ولا يا عام موا عنوهم لا ترانسفورماسيون قلال خاطر ما نهضر في لوث الحاجه تخدم لا ترانسفورماسيون سي لا كونفيونس ما لا كونفيونس يتكاس لونترينور يمكن نتكريتيكي ان طونك سوبورتور باسكو يا با دو روندمون مي لونترينور يومني سي ان سيرتان مومون لو جوار ناس دير لا كونفيونس ني لونترينور دونك الطوبال يا ريان ادير الى تيتولار طوبال يا ريان ادير دو التوب évident Ben Saïh passe décisif il peut des pénalités des déplacements in Ben Saïh il doit être dans les top et le troisième top la défense que ce soit Aït Abdeslam même Tizi Bouali Ben Cherifa Keroum surtout يخدم يون الماتش كروم لي طاك الجليسيه كريوسي voilà maintenant نهضر في كروم نهضر في بن شريفه دي جوار qui sont physiquement aptes physiquement au maximum من سنه dans un rythme il a des filles là-bas ils gardent toujours l'équipe داخل لا بريسيون يجيني de toujours remettre en cause l'équipe la Jasca grand club il a ساكي تربح مي زكي لقى تربح ماشي ساكي تربح داينا زكا نو البروشا ماتش il faut gagner le match à gagner le match décidon un joueur كان بن عبدي الطاكتينس بن شريفه بن شعيره اكسلينا بالو ميم لا رونترين حمرون اللي تي انتريسون لا رونترين حمرون باسكو لا رونترين حمرون تسد ليسباس تسد يفد ليسباس يفد ليكيب تفونكسيوني ولا ماشي كيف الماتش لا جاسكا تلعب بالو ذي بسكرا دون اون بلوز وسعر الملعب مثل لعبه بالو تسلحه بالو كفغاد ولا ليكيب ديال لا جاسكا 5 جويي باغ اكزومبل 5 جويي بم ستادي غرزن تسلحونا بالو هذا العجب لي فلوب بولاحيا parce que m'a déçu une nouvelle fois tellement les espaces mais aussi نستخدم مالك تسوى des fois mais يستخدم les espaces alors que il y a quand même beaucoup de choses le deuxième flop يتجودي باسكو يتجودي ماشي كان يدا كوتين الماتش ينس يدا اكوتي تخمض اون ايدي دو جو اي 20 مينوت ابري تستبدل صافي ديرو تغرض بيان لادفيرسير بان وي دون نوت كوتي لافان يغرى لادفيرسير يغرى شغل تكثاف ماركي كلش يزرى من الماريك شموغي تو تي بلانيفي ذلو هايم لا جاسكا كاليفي لا دومي فينال لا كوب دو لا ليغ ثيرميخ مال فيديو كوز عرسك نمسيون l'équipe internationale Glaven l'essentiel en demi-finale après et 1er novembre on aura une difficulté 1er novembre une difficulté à battre mais match de coupe نربح نحرسم منا نربح الماتش جيني ونتجرى لي زيسباس ادنو غلط نهضر اسكادنو غلط نهضر في الماتش قد نهضر سلي زيماج يمكن نخدم ذي لابري ماتش نهضر سلي زيماج في لا بيرفورمانس ديال لا جاسكا فهميه ريالمون دار لا ديفيرونس سور لو تيرا خاطر ما نولي لي ترانزيسيون رابيد لا جاسكا فافونسي مليح تاكتيكمون سلاريفين لافاني نترجوا تانوا سافونسي دي لا ماتيير نو ماركين لي بوت باسكو سي نورمالمون 4-0 نورمالمون سي 4-0 لي ترانزيسيون رابيد ميم سي ستاديو الهرا مي ليكيب لا جاسكا تافونسي ستاويل دوسمون مي سيرمون وتروح تلعب لا دومي فينال دون اون كوب هذه ديناميكي في لا فيديو يجيني في لا فيديو يجي ناد لا كوبا كوي لا قرات نحقر سي ان اوبجيكتيف من كيني ماجور مليح ديال لا سيزون يكون كاينين مينور سا فو دير كو سيناري ماشي تفونكسيوني لو فوتبول دونك نبدا درت كاع الديبريف لو توب لي فلوب وانا مشيت ورا من الماتش مشيت توريم لا دومي فينال نوالد نهضر في لاس بروشانمون كاين دينا قيمه دينا هنا ثانمير ثنون ورتي ملي ثنمية تزكا في لافتر نهضر في لي زيماج نهضر في لي ديكلاراسيون لافاني في فوالا لو بروشان ادفيرسير ايفيدامون لا جاسكا دي لا كوب دو لا ليغ كاين دينا قيمه دينا هنا ثانمير ثنون ورتي ملي صحيتو